سلام البنات، كي دايرين اخواتاتي؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. البنات بغيت نشارك معكم اليوم ان شاء الله مقلوبة. نتوما البنات عندي هنايا واحد نص كيلو ديال الروز glacé، غادي نزيد عليه شوية ديال الملحة وشوية ديال الزيت والماء صافي، وغادي نحطو يتسلق نص سلقه البنات، ما نخلوش حتى يطيب. من بعد غادي نشارك معكم المراحل الاخرين ان شاء الله. المهم دابا غادي نبداو بالروز، غادي نحطوه باش يتسلق لينا، وهذا ما كان البنات، خليكم معايا. دابا البنات غادي الدجاج على حسب داك الدجاج اللي عندكم. المهم البنات عندي الدجاج انا على حساب افراد الاسره، وعندي البنات الخضرة هانتوما، عندي خيزو قطعته على هذا الشكل هذا، عندي القرعة courgette ولا ديك القرعة الخضراء المكركبه تقطعوها هكا مربعات صغيرة، عندي بطاطا حتى هي قطعتها مربعات صغيرة. البنات غادي نبداو بالدجاج هو الاول، غادي نشرملوه. هنايا البنات عندي قزبر ومعدنوس واحد الكمية اللي معقولة، عندي هنا معلقه ديال السكنجبير، معلقه ديال الابزار، معلقه ديال الملحة، واحد 3 دريسات ديال الثومه محكوكين، معلقه ديال الخرقوم مطحون، معلقه ديال التحميره، هادشي اللي كاين. والزيت البنات ها هو، والزيت زيت المائدة، واحد الكويس ديال الماء، كويس صغير ديال الماء. المهم غادي ندير داك الاقامة والربيع والثومه، كلشي غادي نديرو هنايا على الدجاج. غادي نزيد شوية ديال الزيت هانتوما البنات، واحد نص كاس هكاك صافي. غادي نضيف كاس ديال الماء وغادي نشرمل الدجاج ديالي مزيان. كان معكم الوقت كتخليوه واحد شوية باش يشرب ديك الاقامة، ما كانش عندكم الوقت البنات كتخدموا ديك الساعات صافي وكتكملوا العملية كاملة في ديك الساعة نيت. صافي البنات دابا غادي نجيب الكسكاس وغادي نهز الدجاج ديالي ونديرو في الكسكاس ان شاء الله. صافي البنات غادي نجيب الدجاج ديالي وغادي نحطوه هو الاول في الكسكاس حيت راه تيهز الطياب. سمحوا لنا البنات راه كاين صداع ديال الدراري في الزنقة، الدراري تيلعبوا. غادي نحيد البنات هنايا الدجاج من حدايا، وغادي نجيب الخضرة حتى هي غادي نديرها في ديك الشرموله اللي بقات ليا ديال الدجاج. كيف ما كتشوفوا البنات كنكثر شوية بطاطا على ود الدراري تيبغيو بطاطا، وانا براسي البنات الا ما كانتش بطاطا في الطياب راه بحال ما كاين والو. ايوا هادشي اللي كاين. المهم نحاولوا نشرملو مزيان ديك الخضيره ديالنا. هكا باش تدخل فيها العطريه كاملة وتجينا بنينه، وراه تتجي واعرة البنات هاد المقلوبة هادي، والله البنات الا تتجي خطيرة وتتعجب الوليدات الصغار هكا، الدراري اللي ما تياكلوش الخضرة في هاد المقلوبة هادي تيزعموا عليها وتياكلوا الخضيره، وتحاولوا هكا تدخلوا لهم الخضيره كاملة. صافي غادي نجيب الكسكاس البنات، والبرمه راه هي غالية. غادي ننزل ديك الخضيره ديالي فوق الدجاج، عاد من بعد غادي نجيب الروز. كيف ما قلت لكم الروز راه سلقته نص سلقه. الروز البنات ما تخلوهش يطيب بزاف، حيت راه غادي ملي غادي يتحط في الكسكاس راه غادي يكمل طيابو، وإلا طيبتوه بزاف كيتعجن. دابا نجيبو الروز، ها هو الروز البنات بعد ما تسلق ليا راني حطيته هنايا تسقطر. غادي ندير يديا نحاولوا البنات نلبسوا داك الروز كامل بديك القامة اللي بقات لينا على الخضرة وعلى الدجاج. والبرمه البنات راه هي تتغلي فوق البوطه، درت فيها الماء وحطيتها تغلي. صافي البنات، دابا غادي نجيبو الكسكاس ديالنا. هاد المقلوبة هادي تتجي طبقات بحال هكا، تتجي غزاله البنات، تتجي واعرة. الاصل ديال المقلوبة البنات راه شرقي ماشي مغربي، الاصل ديالها شرقي، الناس ديال الشرق هما اللي تيستعملوها بزاف. صافي وغادي نغطيها ان شاء الله وندوز باش نحطها فوق البرمة. خليكم معايا البنات. صافي البنات، دابا غادي نغطيوها ونحطوها فوق البوطه ان شاء الله ونخليوها طيب. المهم على حسب نتوما كل مرة راقبوا الخضيره ديالكم والدجاج، شوفوا واش طاب. انا غادي نحطها فوق البوطه وخليكم معايا البنات وما تنساونيش من لايك. ايوا ها نتوما البنات المقلوبة ديالنا راها طابت. هانتوما الا بقى لكم شي شوية ديال الروا البنات في البرمة كتسقيو به من الفوق، ملي تقلبوها في الطبسيل كتسقيو به من الفوق. انا لقيتها صافي ما بقى فيها والو، صافي ما غاديش نسقيها، غادي نخليها هكا ناشفة. المهم البنات خليكم معايا حتى نقلبها ان شاء الله. شحال دابا غادي نقلبها البنات. بسم الله، روح شوية. وها نتوما البنات كيفاش كتجي المقلوبة، تتجي غزاله البنات، تتجي واعرة، تتجي لذيذة يا البنات. كيف ما قلت لكم الا بقى لكم شوية ديال الروا كيبقى هكا جهد كاس ديال الروا، تتبقى واحد المريقه خاثره في البرمة، كتشدوها وتسقيوها هكا من الفوق بالمغرفه بحال هكا، كتجي زوينة. انا مع الاسف ما بقاتش ليا فيها، ما بقاتش ليا ديك المريقه، ما بقاتش صافي، لقيتها شربات شوية شوية، كانت غادي تحرق لينا البنات وكنت غادي نبقى بلا غدا انا وليداتي اليوم. المهم عتقناها في اخر لحظة. ايوا هادشي اللي كاين البنات، هذا هو غدانا اليوم ان شاء الله. نتمنى يكون الفيديو ديال اليوم عجبكم ونال الرضا ديالكم، وإلا عجبكم الفيديو البنات ما تنساوناش من التشجيعات ديالكم، بحال اللايكات، التعاليق الزوينة، ال partage، الاشتراك في القناة. هادشي اللي كاين البنات هكا باش نزيدوا القدام ان شاء الله. المهم البنات خليتكم على خير ومع السلامة ان شاء الله، وشهيه طيبة حتى نتوما.